السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية وفي صحة جيدة انتم واللي عزيز عليكم. قبل ما نبدا الفيديو، اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة. نحب دائما نرحب بكم مشتركين القدم، حباباتي القدم، نقول لهم انتم العمر والكبده، وجدد نقول لهم راكم مشرفيني ومنوريني بتعليقاتكم اللي تطلع ال moral. واللي فايته منا نقولها تفضلي عند اختك فضلا وليس امرا بطبيعة الحال، باش تكبر القناة تاعنا وتدعموا اختكم. وما تنسوليش ال j'aime، ربي يحفظكم. خرجت وليداتي كانوا متضايقين، تامنوا الصباح من 9 لي بدلت لهم، داروا الساكودويات وقال لك غير برا، يبكوا يبكوا بالدمعه غير برا، كانوا متضايقين ما همش كاع يخرجوا. خرجتهم في هذاك ال jardin تاع الحومه، خليت الدار مقلوبة وخرجتهم، قلت معليش مساكين نخرجهم يشوفوا شوية يستمشوا يشوفوا شوية هوا. وطلعت كان عندي في ال programme في مخي كي يكون الفطور باين اللي غادي ندير، والكيكوطه راها واجدة بالخف، زعما كينا ديري 11:15 ولا 11 ديري فطورك كي تكوني عارفه شهواله يوجد الشيرات. انا نبغي ندير الزيت والدجاج وحدهم في الكيكوطه، نحمر داك الدجاج غاية باش يجيني شباب في الشكل، يعني كي يحمر لي داك الدجاج غاية دائما نديرها في الجلبان في الزيتون في اي مرقه نديرها بهذا الشكل الشيرات، اي طاجين نديره. حمصت الدجاج، حمرت الدجاج تاعي غاية، درت البصل ودرت الزيت وكنت مغلياته. وانا نبغي هذه الطريقة اللي يعرفوني القدم يعرفوا هذه الطريقة. البطاطا نقطعها خشينه ونقليها تحمر، دوك نوريكم المقله قليتها خشينه احمرت بصح تقعد يابسة من الداخل، نزيد نقيسها فوق المرقه تاعي كي تكون ثقيلة وطايبه غير تتجمر شوية ونطفي عليها. شهيتكم في الجنة. شوفوا كي جات المرقه ثقيلة وشابه وبنينه، والبطاطا كذلك تجي شابه بهذه الطريقة، تجي بنينه خير من تقيسيها لهم direct كالجوازه. هذا هو كان الشكل النهائي تاعي. والشيرات شكون اللي بدا نقار رمضان؟ انا اختكم كنت باغية نخلي حتى هادو الايامات، ومن بعد راني مبريسيا، راني حاسه روحي راني retard، راني حاسه روحي كاع الناس كملت صوالحها وانا راني قاعدة نشوف. والله العظيم هنايا ال cuisinière بغيت نشاركها معكم، غير كي راني باغي نقيها غير من الفوقه حتى نبروغراميها نهار، ندير لها نهار ونقيها. انا الشيرات جات عندي عزوجتي ضيفه، ما نجمش ندير nettoyage قدامها ونحط الخورده ونحط. شفتوا كي يكون عندكم ضيف annuler كل شيء. انا كنت قايله للشيرات باللي غادي حتى الايامات التوالي كي تبقى 15 يوم ولا 10 ايام، وفي التالي جات عندي عزوجتي ربي يحفظها، اضطريت نقارع حتى وين ما راحت وندير ال nettoyage. تما ما راني دايرة والو حتى لدروك، كي راني نتفكر في مخي نبات نحسب شا غادي ندير. عفوا، حسيت روحي بلي الوقت راه فايتني وغادي ننضغط في مخي وغادي غير السكت وراني غير نطلع ونهود. ما درتش حيه الشيرات، شكون اللي كيف يطلع لي ال moral تخلي لي في التعليقات باللي ما راكي دايرة والو. انا يا اختكم من راني مريضه، تما نبغي نخدم ونريح، نخدم كل يوم ندير حيه. كي راني ندور فيها في راسي لقيت روحي باللي صاي فاتني الوقت، غير سكتو صاي بدات pression، بدات la pression تجيني. راني نوريكم في الكواني شوفوا كي راهم مسودين، شريت لهم ال produit وراني نقارع هوينتا نقيهم. ما عنديش الخدمة بزاف، بغيت نبنتر بلاكارات، بغيت راكم عارفين نجر cuisinière ونقي موراها، تاني نمسح واحد الحيطان في الكوزينة وال faïence تاع الكوزينة. هذا هو الوقت اللي نبدا فيه الشيرات اللي مازال ما تبدا. تقولي تاني نبغي نخدم les barquettes، ها هو ال produit اللي شريته باش نحك ال cuisinière تاعي. نبغي ندير les barquettes، نبغي ندير les pâtes feuilletées، شوية la chapelure راكم عارفين، شوية la غير la sauce tomate راني خادمتها. وهنايا في الحشيه شيرات خدمت هذا الكروكي اللي راني محتمداته انايا خواتاتي بلا بيض، راني محتمداته. درته كاس تاع الزيت وكاس تاع الحليب وكاس تاع السكر و la levure وفرينه. صح دوك نسقم لك اصبر. راني ندوب في هذيك الشوكولا، راني ندوب في ديك الشوكولا فيما هكا في ال bain-marie في الطاوه تاعي، درت ديك الغرفيه راني دايرة البرة تاع لاتاي ملهي هاي طيب. بغيت نوري لكم كي يجي حمر ويجي شباب، دوك تشوفوا غادي نقطعها معاكم كي نزوقه. وهنا بغيت نديكوريه ما لقيتش باش نديكوريه، تفكرت بلي عندي شوية بندق من ناير هذاك البندق، عندي ال hachoir بس غير حبيبات صغيري، غير حبيبات، قلت نحط ال hachoir. ونضل نوسخ فيها وكاع. بغيت تاني خواتاتي اللي ما عندهمش ال hachoir، شوفوا اختكم دارت سربيته وبهاد الكليمونه وكرازيتها غير كيما هكا بالخف وترحالي عفوا، وجاني شباب. غادي نضيفها فوق هذا الشوكولاط كي داب لي الشوكولا تاعي، غادي ندير فوقه هذاك البندق، يجي الشكل شباب وتجي الحية كاع واحدة اخرى، وهو مهرس غير بالكليموناد. شوفوا ذوبت الشوكولا تاعي، غادي نكلاصي كاع هذا ال croquis. والله العظيم كون ما تقولوش بلا بيض ما كانش لي يفيق لكم بلي بلا بيض، يحسبوه gâteau، surtout لا قطعتوه morceaux يات ودرتوه في les caissettes يبان لكم كيما الكاطو خواتاتي. واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ان شاء الله ربي يبلغنا رمضان ونصوموا بالصحة والخير، وان شاء الله يدخل علينا بخيره، وان شاء الله العبادة كاع العام ما نقولكش غادي نعبدوا في رمضان، غير نكثروا العبادات ونشدوا فامنا ونشدوا نكثروا التسبيح والنوافل ونختموا. انا الحمد لله الحمد لله يا ربي ملي كان عندي 13 عام كل عام نختم في رمضان، لا بغا كنت بزيده بالتوام من ربي كل شيء ندير تحدي مع نفسي. كنت نختم بالزوج وليت نختم غير واحد من التربية عندي ويجمعوا معايا كي كنا نقراو كاع، على بها خواتاتي نقص. بصح ان شاء الله نعاود نرجع بقوة، نرجع بقوة. وسورة الكهف نهار الجمعة تاني ما تخطينيش كاع. ان شاء الله نحفزكم وتحفزوني في هذا رمضان بالتعليقات، نتوما حفزوني بالتعليقات تاعكم وقولوا لي شراكم ديروا، ديري كيفنا، وحاجه ما تعجبكمش قولوها لي تاني نغيرها ولا ندير كيفكم، وحاجه انا تاني نوري لكم كيما هكا في les vidéos، واحد يدي على واحد. وان شاء الله تقعدوا معايا او تدعموني بالتعليقات تاعكم كما قلت لكم دائما، ونقول لكم دائما باللي رايكم يهمني، يهمني خواتاتي. كاش حاجة راكم باغيين نحضرها معاكم قولوا لي دروك نحضرها معاكم، وكاش حاجة ما راهش عجبتكم قولوا لي ما راهش عجبتنا. انتقادات تاعكم كاع ناخذهم بعين الاعتبار، وان شاء الله دمتم لي اوفياء، وان شاء الله نكون عند حسن الظن تاعكم. شوفوا الشيرات هذا، شوفوا كي جات glaçage gourmand هذا، شوفوا كي جا البندق من الفوق، الشوكولاط تاني اللي ذوبتها تاني ال goût تاع البندق. شوفوا راني نوري لكم بالشوكولاط تاني فيه البندق، غير ال goût تاع البندق زعما هذاك الشوكولاط غير من رخيص بالبندق. الشيرات جات شابه شابه والله العظيم الا جات شابه، شهيتكم في الجنة. غادي نقطعها لهم وندير لهم morceaux يات. شفتوا وليداتنا هادو ليامات تاع الفروض وكاع يبغوا كي يجوا يلقوا حاجة ياكلوها يتقهوا بها. انا الزوج والله العظيم لا من الباب يقول لي شاركي دايرت لنا للقهوة تاع الحشيه. وسمحوا لي خواتاتي طولت عليكم هادو ليامات، ما لجمتش نمونتي قدام زوجتي تقول هاد المخلوقه مالها هبلت راه شاده التليفون وتهضر. دروك راني نمونطي راها مقيله، قلت والله غير نمونطي لا بغا تقول راها تهضر وحدها، خاطر طولت عليكم اليوم 3 jours ما حطيتش. pourtant راني نحط لكم في les vidéos short وفي المنتدى راني نحط لكم، ما بغيتش نبعد عليكم خواتاتي. وشوفوا الشكل تاعها، شوفوا الشيرات والله العظيم الا شباب شباب، شهيتكم في الجنة خواتاتي، ومع السلامة.